عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعت لكم أعزائي وعزيزاتي بحلقة جديدة وفيديو جديد سريع لميع على إنه شلون نساوي البيتزا السريعة المشهية اللذيذة الممتازة. شلون بقى؟ على بركة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. المقادير، صلوا على النبي اللهم صل على محمد. بدكم 3 كاسات طحين، بدكم معلقة كبيرة خميرة، بدكم معلقة كبيرة سكر، معلقة صغيرة ملح، كاسة ونص مي فاترة، وبدكم 3 معالق كبيرة زيت نباتي. هاي هي خلصت. هلا بنخلطها مع بعضهم. حطها على سرعة عالية لشي 8 دقايق. هذه محلاها مثل المطاط، ملمسها ناعم. هلا هي بدهنها بزيت، بغطيها لشي نص ساعة ساعة لحتى تتضاعف حجمها. برجع امتى نزلتها هون دورتها مثل ما شايفين بعد ما بخيت السطح هون بشوية زيت. بدكم على حسب ما بدكم، صغيرة كبيرة اللي بدكم اياها. هلا بحطها على ورق تبع الفرن. بالوقت هاد محمل الفرن على 500 وحاطط حجر البيتزا على الرف الفوقاني مشان هلا نحطها بالفرن بعد ما نفردها ونزينها. ببقى شوية زيت مشان ما تلزق صبيعي عليها، وبتم هيك بدورها بخلي لها الحواف مرفوعين شوي. هلا بحط لها الصوص تاع البيتزا، انا سويتها من قبل بالفيديو، برجيكم اياها، بحط لكم رابط لها. ما تكتروا كثير. هاي البيزل نحطها، هو الريحان يعني البيزل. هاي الجبنه كمان شقف حنحطها. هلا بنحطها بالفرن اللي حميته على 500 ما قلت لكم على الرف العالي، وبعدين بشعل البرويل عليها مباشره. بدكم تنتبهوا عليها حوالي 5 دقائق بتكون استوت خالصه. بيجي حاطها على حجر بيتزا على الرف الفوقاني، وهلا شعلت البرويل يعني الحراره من فوق على 500 على شيء. شايفينها محلاها بيتزا عالميه فاخره ممتازه. ان شاء الله تجربوها تعجبكم، وسهله كثير وسريعه، ولك محلاها بتغلى ريحه مشهيه جدا عبيت البيت. اللهم صل على النبي. الله يديم نعمه علينا وعليكم، ولا امين. ويرزقنا ويرزقكم، ولا يحرمنا ولا يحرمكم، ولا امين. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اذا عندكم سؤال ابعثوا لي على اليوتيوب. لا تنسوا الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء.